présente, je m'appelle Fayrouz, je vais bientôt avoir 35 ans. Je vis en Suisse. Il y a 3 ans de ça, j'ai créé une entreprise et cette entreprise c'est dans la bijouterie. Donc je fais des créations et par contre les créations que je fais sont à essence exclusivement algérienne. C'est-à-dire que je ne crée pas des choses. Je pars toujours de ce que j'ai vécu quand j'étais petite et de ce que ma mère m'a appris et de ce que j'ai vu et de tous les voyages qu'on a fait en Algérie, et c'est tout ce qui m'intéresse. Mon identité, mes origines, c'est de là que j'ai mon créatif. J'ai vécu en France, mais j'ai jamais trouvé l'opportunité ou la bonne opportunité qui puisse cadrer avec ce que j'ai toujours voulu faire. Donc par la force des choses, en 2010, je suis allée travailler à Genève dans tout ce qui concerne les pierres précieuses et semi-précieuses. Et ensuite, quelques mois plus tard, j'ai rencontré mon mari, Alexandre, qui vit à Fribourg. Il a fallu que نقول نروح نسكن معاه ولا نقعد في Genève. Donc, رحنا نسكنوا في Fribourg où on a décidé de se نزوجوا ومن بعد j'ai arrêté mon travail, بطلت الخدمة في Genève ورحت à Fribourg où on a décidé أنا وياه نديروا une entreprise parce qu'اني قلت له اني خدمت في لي بيير وما نسكنش في جنيف درك ويفوك نخدم الخدمة تاعي. alors قال لي انا نعرف نبيع لك وانت ديري. ومن بعد درنا كلش، درت لي كوليي، درت لي باغ، درت لي براسلي، والناس كي نبيع يقولوا لي في العام الاول يقولوا لي شو هذا؟ مي هذا انا تعرفي انا رحت المروك وهذا حبيت نشري وهذا تاع المروك مليح. وقلت للمراه نو سي با المروك مدام سي تونيزي مليحه تونس. نو سي با تونس. وكل الناس اللي يجيو يشريوني يقولوا لي سوا سي مصر سوا سي الجير سوا سي تونيزيان سوا سي ماروكان مي سا دوا اتر اورينتال. كرهت من هذه وقلت عندي زوج بوسيبيليتي، نخدم وعندي الصوارد وجاني غير افير يقولوا الناس من وين، والوغ كل خدمه اللي ندير كل صوارد اللي عندي ندير اون برودكسيون ونروح نحوس اون انتربريز تعاوني باش ننهد لسويسرا وشوا الجزائر. مروك الناس يعرفوها، الجزائر ما يعرفوهاش. ومن بعد سكو جي ديسيدي دو فير سي كو رحت نجيب اون انتربريز، نحوس في اون انتربريز باش تعاوني. شفت بزاف قلت لهم عاونوني ولا واش عندي في راسي نحب الخدمه تاعي في الجزائر تاع الجزائر، تعاونوني تتعرف في سويسرا والاوروب وفي كل الدنيا هذه. وحوست وان جور راني لقيت راجل وقال لي واش تقولي لنا راهي حاجه جامي سمعناها هذه فريمون. قلت له سي اكسبسيونيل. قال لي انا ما نعرفش الجزائر وقلت له تعاوني باش نديرها. ومن بعد قال لي نعاونك وندير لك كلش، اخدمي ونعاونك. وهذا الراجل راهو هنا اليوم خدم معايا كل يوم 20 ساعة في النهار وخدم معايا وشاف الناس وتليفونا. واليوم راهو هنا معانا وراهو الديريكتور جينيرال تاع لا فونداسيون، راهو يتسمى كريستيان باريديس. هذا الرجل فهم وش هو الجزائر وفهم الجزائر راهي عندها الحوايج ما نلقاوش في لوروب ما تندارش. ومن بعد قال لي كيفاه ما نعرفوش هذا الشيء اللي كاين هنا، هذه والله ما فهمتها. ومن بعد قال لي راني نعاونك وجاب لي واحد يعرفوه مليح وقال لي يفوك نعاونك نديرو حاجه. من بعد نقول لكم واش قال لي نديرو. قال لي يفوك نجيب واحد معايا يخدم وحدي ما نقدرش نديرها. وهذا الراجل السكون راجل يعاونني باش ندير اون بون ايماج في لونتربريز تاعي مع الخدمه تاع الجزائر، ويتسمى برنار. راهو يدير كل ليماج تاع الجزائر ولا كولتور واش الناس تشوف على الجزائر. واحد ما يقدر يجي ويقول ماهيش مليحه مع فيروز واش دير ولا حاجه، يفوق تو سويت يجي ويقول نو هذه ما تقولوهاش. الجزائر اللي شافها مالكش يقدر يهدم، اللي ما شافهاش يروح يشوف ومن بعد يهدر. ومن بعد
درت un site internet fayrouz.com ودرت دوكيومنتير وكل شهر في عمري راح نجي هنا حتى نموت ونجي مع اون ايكيب دو برودكسيون وراح نعت لي بيجو اللبسه نعت لو تالون كيف يخدموا وجو فو نعت لوروب وسويسرا وشوا فريمون الجزائر باش الناس يعرفوا باسكو السويسريات راهم يشتيو كل خدمه اللي دايره باليد ما عندهمش خدمه باليد ما يعرفوهاش وانتم عندكم غير الخدمه باليد ومن بعد درنا une بلاتفورم انترنت درنا لي دوكيومونتير شاك شهر نجيو هنا ونفلميو لا كابيلي قسمتينا عنابه سكيكدا نروحوا لالجي تلمسان بليده ونروحوا نعتو واش يديروا في هاد لا ريجون الولايه والناس راح تاع لوروب يشوفوا واش نحبوا سي نعتو كيفاه تخدموا هنا لا كولتور كيفاه راهي مانيفيك الدنيا هنا ومن بعد درنا السيت انترنت ودرنا الدوكيومنتير ومن بعد جزائريون جاو والسويسريين شافوا ومن بعد قالوا شو هذه الطفله واش دير ومن بعد شافوا ومن بعد فهموا واش درت ومن بعد قالوا لا يدير حاجه فريمون انكرويابل ما نعرفوش وتنعتلنا ومع لاد تاع كريستيان باسكو والله ماني قادره نديرها وحدي راني عارفه لو كان كريستيان ماهوش معايا ديريكتور تاع هذا كل شيء ما نقدرش نديرها وحدي وبرنار يعاونني في ليماج تدير واحد ما يقدر يقول حاجه مش مليحه على الجزائر يعاونني في لا كومونيكاسيون وناديه لي راهي هنا تخدم كل يوم 7 جور سور سيمين تعاونني باش نخدموا في فيسبوك ولو سيت انترنت والراجل تاعي يروح في كل سويسرا ويقول للناس عاونونا في هذا باش تتعرفوا على الجزائر ونخدموا في 5 كاينين الناس اللي ما جاوش معنا باسكو لي بلوز امبورطون راهم قدامكم وراهم الناس في سويسرا مدولي بلا يقولوا لي هاكي نحبوا الصوارد ولا مدينا الصوارد قالوا لنا راه واش ديري في على بلادك راهي مليحه نحبوا نعاونوك وسويسرا ما همش الناس تاع البلاد تاعي جزائريون اني نحبهم يفوك نتعرف بهم وفيسبوك واش صار في 6 سمانه كاين 115,000 جزائريات وجزائريون شافوني وقالوا برافو خدمه اللي ديري والله بيان سور يديروها مي في سويسرا ما كانش الناس اللي داروها وتتعرفي ببلادنا وراكي جزائريه حره ما نقدرش نسكن في سويسرا ولا في وين نقدر نخدم بلا الناس يقولوا الجزائر راهي بلاد حرة وعندها لا كولتور ما نلقاوهاش ستادير واحد ما يقدر يقول هذا راهو باغ اكزومبل الفرقاني ولا باغ اكزومبل لا روب كابيل نقدروا نلقاوها في تونس ولا حاجه راهي كل شيء هذا تاعنا ويفوك نعتوه ودرنا لا باج فيسبوك ومن بعد الناس كتبوا لي وقالوا لي اسمعي راكي درتيها وراكي تاغيوسي وانا نحب راني كومبوزيتور نحب ندير الغنايه وندير لا موزيك كيفاه نقدر ندير ومن بعد كاين طفله تقول لي راني خدمه في الكاطو نحب اوسي نتعرف بالكاطو في بلادك وكلش ايبي من بعد قلت انا حبيت نجيب ونعت الجزائر مع لي بيجو مع الطفله اللي تخدم لي بيجو لا طفل ولا لي زاكسيسوار ولا البلايز مي لا موزيك مانيش عارفه الماكله الجزائريه راني عارفه مي مانيش بروفيسيونيل على هذيك كريستيان وبرنار جاو قالوا لي فوك نهضروا معاك كل الشيء اللي درت من النهار الاول درته من جيبي واحد ما عاوني خدمه كل شيء اللي بعت وكل شيء اللي عندي نحب نديره في هذه لا فونداسيون ونحب نعاون الناس مي ما نقدرش ندير وحدي سي با بوسيبل مي ان مومون دوني يفوك الناس يعاونوني سورتو الجزائريون وكل الناس اللي ما يسكنوش في الجزائر والناس اللي يقولوا باغ اكزومبل في لوروب رانا نشتيو الجزائر ورانا لي زامي تاع الجزائر ارواحوا ديروا معنا لي انفستيسمون باسكو اني درت من الاول دروك الناس يقولوا لي راني نحب عاونوني باش نغني وعاونوني باش ندير لي ديسان انكادرومون وكيف ندير دونك برنار وكريستيان جاوني وقالوا لي تقدريش كلش يفضلك تعيشي 10 تعيشي
ما يكفيوش. Donc il faut que نديرو une fondation. وهاد la fondation il va falloir que نعاونو كل le talent algérien باش الناس يشوفوا تاع l'extérieur. نجيبوا لي بروفيسيونيل هنا ونقولوا لهم هذا عنده un talent créatif. ونجيبوا الناس هنا ومن بعد نقولوا له on va t'encadrer ونعاونوك. ولا فونداسيون راح دير هذه. مي جي بوزوان دو ليد تاع الجزائريون. واللي يحب يعاوني غير يروح يشوف السيت تاعي وغير راهو باغي يدير الفولونتاريزم على بلادو وعلى واش راهو في البلاد تاعو. alors كيعاونوني. Das genauso wie das gegründet ist. Das ist jetzt im Handelsregister, wie sagt man das? In English? Register of Commerce. It's Process. It's on the process of registering in the. On a fait le texte pour dire voilà, ce qu'on veut, c'est ça, au niveau de la législation suisse. Maintenant, on doit absolument donc faire un processus pour la finaliser. Mais elle est en cours de réalisation, c'est-à-dire que tout a été déposé. Et là, maintenant, il faut le processus. In Switzerland, it takes more or less 6 weeks, to get through the process of registering. And then the date of the registry will be the day when the Registre Commerce puts a stamp. I have two motivations. One is professional motivation. I am consulting companies in the area of corporate social responsibility. Because in our times when the governments, I'm not talking about Algeria in specific, but in general, governments have problems with budget. Foundations do have a strategic purpose to fill in where the government is not completing, right? So this is on a social, a societal, and environmental area. So that's why, oui, motivation professionnelle. Foundations do have a very important purpose. When the government doesn't have budget, they've come in strategically. So this is important that we have a clear focus with this foundation. And this is art and fashion. I do consult companies internationally in this area. So that's my professional motivation. My personal motivation is, I think in the difficult times we are living in today, art has a very important function because it gives people a sense of community, of heritage, and when politicians or institutions cannot give this sense, art is here, right? And it continues life. That's my professional motivation. Oui, absolument. J'ai beaucoup entendu parler de votre journal, pardon. Et vraiment, tout ce que j'ai entendu, c'est un journal qui est populaire, c'est un journal qui est lu, c'est un journal qui est reconnu. Moi, je suis très honorée d'être ici. C'est le 50e anniversaire et je remercie chaque personne qui, depuis la première année, a permis à ce journal d'exister à travers toutes ces années. Vraiment, je remercie chaque personne qui a acheté votre journal et qui l'a lu parce que des personnes comme moi qui croient en l'Algérie, vous leur permettez d'exister. Sans vous, ce qu'on fait, c'est pas possible. Donc vous faites partie de notre réussite, vous faites partie du message que l'on veut porter et sans vous, ça ne pourrait pas se faire. Donc je vous remercie pour votre présence et chaque chose que vous avez faite depuis la première année de la création de ce journal.